هذا رمضان ان شاء الله. هذه هي la recette تاع البطبوط اللي حين ديروا بها حاله. تبعوني نوري لكم المقادير. في un récipient حطيت 350 غرام سميد يكون رطب، ومع 650 غرام فرينه، 20 غرام تاع ملح، و30 غرام تاع سكر، معاهم 25 غرام تاع خميره تاع الخبز. خلطوهم وبداو تلموا la pâte تاعكم بالماء، لازم يكون دافي. هنا تخلي 600 غرام تاع ماء. عجنت la pâte très bien بال pétrin. اللي ما عندهاش pétrin تعجنها بيدها حتى تشوفوها رطابت وولات lisse. كي شفتها تعجنت زدت لها 100 غرام تاع ماء وحطيتها تخمر حتى خمرت très bien. كسروا لها مليح الخميره ومن بعد ديروا des boules على حساب la forme لاكو حابينها. ابداو ترمدوا فيهم في السميد ومن بعد حلوهم بالحلال باش يجيكم فارغ للداخل. لازم تحلوهم رقاق، ما تخشنوهوش بزاف الحبات ديالكم، واحد نص centimètre à peu près. خلوهم يخمروا من 10 دقائق حتى ل 15 دقيقه، ومن بعد سخنوا مليح المقله تاعكم وبداو طيبوا فيهم باش يجوا فارغين للداخل. لازم تقلبوهم chaque 5 secondes باش يتنفخوا مليح، en même temps يحمروا لنا من كاع les côtés كيف كيف. انا كان عليا نوري لك la pâte كيفاش يديروها، ولكن الاختيار سيداتي في الحشو، ديريهم واش حبيتي، بال thon ولا بال poulet، كامل اللي يجي بنين. انا هنا البطبوط اللي درتهم شويه خبزات كبار لولادي. قطعت la pomme de terre des petits carrés، ملحتها وقليتها حتى حمرتها شويه، ومن بعد جبت du poulet fumé اللي عجبني بزاف ال goût تاعو، il est vraiment بنه وصحي، خاطرش هذا ما فيهش des additifs ولا هذا le blanc de poulet directement il est fumé. حط dans une poêle حطيت la pomme de terre، قطعت لها هادوك، درت لها des œufs، هنا درت ربع حبات بيض، ومن بعد زدت هذاك ال poulet. هنا ما زدتش، زدت شويه ملح خاطرش ال pomme de terre تاعي كانت شويه مسوسه، وشويه فلفل الكحل، ومن بعد بديت نخلط. مع la fin كامل زدت شويه معدنوس وبديت نفرسي في البطبوطات ديالي. الداخل درت du fromage à tartiner، اللي تحب تزيد du fromage râpé يجي تاني مليح. حطيت شويه شلاضه aussi. La tomate انا ما حطيتش، mais تقدروا ديروا تانيك des tomates. لكم الاختيار في الحشو، تقدروا ديروا n'importe quel حشو يجي بنين، quel que soit ال thon، ال poulet فتوه، ولا تزيدوا له زيتون coupé، زيدوا له شويه maïs. البطبوط مليح في رمضان كي يكون عند تقدري توجدي هكا une quantité وتحطيه في ال congélateur، ومن داك تجبدي فارسيه يقعد هايل. Par contre كي تخرجوه من ال congélateur ما تسخنوش، حطوه حتى يديكونجلا وحده، وتدخلوه à peine لل four شويه برك، قيس ما يسخن برك شويه، وعاودوا خرجوه، يقعد هايل كي يكون مخدوم مليح. J'espère la recette عجبتكم اليوم يا الحباب. سلام.